بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير أو مساء الخير فين ما كنتم في الكون. الحقيقة كنت موجودة في حاضرة مشاركة في ندوة عن الطلاق المتحضر. وفي آخر الندوة في سؤال جه، بس أنا للأسف ما كانش فيه متسع من الوقت إن أنا أرد عليه. بس السؤال ده لفت نظري جدا وقررت إن أنا أعمل فيديو عليه. السؤال ده بيقول انه احنا لو اتطلقنا هل نقول للولاد ولا لأ، ونقول لهم ازاي، وفي سن كام سنة. طبعا انا مبدئيا مع الصراحة، مع الوضوح، وعايزة اقول اوعوا تفتكروا ولادكم عبط او لانهم صغيرين مش فاهمين. يمكن قبل 5 سنين او 6 سنين ما يكونش فاهم كلمة طلاق في حد ذاتها مفهومها ايه، بس هو شايف مثلا ان ابوه مش موجود في البيت، ان طريقة تعامل ابوه وامه مش زي الاول، ان التواجد بقى مختلف، فهو طبعا فاهم انه في حاجة غلط. ده مبدئيا. فايوه نقول لولادنا ان احنا انفصلنا. نقول لهم ازاي؟ دي بقى مهمة جدا. اولا طبعا لازم الطرفين يبقوا مع بعض، الام والاب المفروض يبقوا مع بعض. في شوية نقط مهمة جدا لازم تبقى موجودة في الحوار، وهي أولا لازم نفهم الطفل كويس قوي إن هو مش سبب في الطلاق، لأنه في أطفال كتير بتعتقد إن هي سبب الطلاق من كتر ما بيشوفوا أهاليهم بيتخانقوا، مثلا ممكن بسبب طريقة تربية طرف من الأطراف للولاد، بيتخانقوا كتير فبيحسوا إن هم السبب. فلازم نأكد لهم إنه مش هم السبب خالص. طيب، النقطة التانية لازم نأكد لهم إنه إحنا بنحبهم جدا، إنه إحنا الاتنين الأب والأم بنحبهم جدا وهم أغلى حاجة عندنا. تمام. لازم كمان نديهم ضمانات او نأكد لهم ان حياتهم مفيش فيها حاجة كتير هتتغير. وقت ما انتوا عايزين تشوفوا بابا هتشوفوه، وقت ما انتوا عايزين تشوفوا ماما هتشوفوها، هتكلمونا في اي وقت، هنفضل معاكوا. آم، مش المفروض انهم يقلقوا من اي حاجة. لان انا عايزة اقول نقطة مهمة قوي في الجزئية دي، انه في كتير للأسف من الأبهات أو الأمهات غضبهم بسبب الطلاق، ايا كان سبب الطلاق، بيبقى فيه احيانا نوع من انواع الغضب بيخليهم يتعموا عن حبهم الانتقام مثلا من الطرف التاني، يخليه يبقى اعلى من مصلحة ولادهم. والحقيقة ده غلط فادح. المفروض ان الاولوية الاولى ان انا اهتم بمصلحة ولادي، اهتم بنفسية ولادي اكتر من ان انا عايزة انتقم من الطرف الاخر. طيب، اذا انت مش انت السبب، انا بحبك جدا، انت حياتك هتفضل زي ما هي، واحنا كل الاهتمام هيبقى ليك ومفيش تغيير فظيع هيحصل. طيب، ليه اتطلقتوا؟ شوفوا، ممكن نفهم ولادنا انه كل واحد له كذا دور في الحياة. فكل واحد مثلا دور الموظف، دور الابن بالنسبة لأهله، دور الطالب، دور الأب والأم، ودور الزوج. فإنه دور الأب والأم ده أهم دور عندنا وأحلى دور عندنا وإحنا بنحبه جدا. وده علشان كده هنفضل متمسكين بيه وبيكوا انتوا ولادنا. انما دور الزوج احنا قررنا ان احنا نبعد عنه، لانه احنا مش عارفين نتفاهم بشكل جيد، ولقينا اتفقنا انه انتوا تقعدوا مثلا مع ماما او تقعدوا مع بابا، ده هيكون انسب ليكم. فيفهموا انه دوركم كأهل ليهم ده مستمر forever، ده ما فيهوش جدال. فدي نقط مهمة جدا. بالنسبة بقى لإمتى السن المناسب، إمتى أقول لابني، زي ما قلت من شوية، حسب في حاجة اسمها
العمر العقلي. في أطفال عقلهم أكتر من عمرهم، يعني ممكن تلاقي طفل عنده 6 سنين ومستوعب كويس جدا اللي انتوا بتقولوه، وممكن تلاقوا مراهق عنده 15 16 سنة منزعج جدا ومش فاهم ومصدوم وحاجات كتير قوي. فالعمر العقلي ده مهم جدا، والاهل اكتر ناس بتقدر تقيم ولادها، هم يقدروا يفهموا ايه وما يفهموش ايه. انما هتستغربوا لو قلت لكم انه 6 سنين هو هيبقى فاهم كويس قوي ايه اللي بيحصل. يعني يمكن اقل من كده، زي ما بقول مش فاهم الكلمة بس فاهم اللي حاصل. بس 6 سنين هيبقى فاهم كويس قوي اللي حاصل، بالذات في العصر اللي احنا فيه ده. ما شاء الله الأطفال متقدمين جدا يعني عننا، عن ما كنا احنا في السن ده. ويا رب يا رب يعني الموضوع يكون فعلا فرق معاكم، ويا رب ما تتعرضوش للموقف ده. إنما هنقول إيه، دي حالة واقعية وبتحصل كتير، ولازم نتعامل معاها بذكاء لمصلحة أولادنا. وربنا يا رب يجعل حياتنا وحياة ولادنا سكر مع سكرة التنمية البشرية. هلا سكر، ما تنسوش سبسكرايب ولايك ويا ريت شير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.